اهلك بعد ما ايسوا منك تنجح. حلو حلو جميل. هاي شنو هاي جاي تقرا؟ جاي تقرا؟ لا والله جاي اصنع سبويس، اكيد يعني جاي اقرا. شو السالفة؟ يعني انت ناوي تدخل وزارة هاي السنة، قافل على الوزاري، الطب وزاري يعني الطب مو؟ ها؟ ايه طبعا. لا شلون؟ لعد علي من جاي اقرا انا طب للتواليت غير على مود ادخل وزاري، وهالمرة بقوة راح ادخل ان شاء الله. ها ايه بقوة وبكل قوتك هم. ايه انت قانعه بكلامه؟ لا والله ابد ابد، لا قانعه ولا كل شيء ماكو ومأيسي. اوف هو احنا مأيسين منك بعد، مأيسين وغاسلين ديالنا منا من العجز بعد، وملتقانا ورا الامتحانات ان شاء الله، والصونده محضرها. روح.